عليكم ورحمة الله متابعين ديالي في فيديو جديد. المهم الدراري، جات عندي واحد النتيوة كما كتشوفوا، انا نقربها لكم نزوميها. نتيوة ما شاء الله تبارك الرحمن، pièce زوينة. غادي ندخل نشدها نديرها في السجنة ونوريها لكم اكثر. ها هي كما كتشوفوا، هي مريحة مع الدكير هذا ديالي، ها هو مريحة مع الحمام. الدكير هذا الفرنساوي الدراري، هذا هو اللي جابها. المهم هي نتيوة راه مريحة مع الحمام. المهم الدراري غادي نحاول نشدها باش ما كان، نحاول نشدها. هي مريحة مع الحمام الدراري، ما عرفتش كيفاش الطريقة اللي غادي نشد بها اللوح على الزرع. ها هي راه عاقلة ما شاء الله، نشوى راه في المستوى. نحاول نشدها نحطها في السجنة. ما شاء الله تبارك الرحمن، هي مريحة مع الفرنساوي. شو الدراري مزيان. ما شاء الله، هانتوما نزوم عليكم مزيان. المهم الدراري غنشدها ونوريها لكم، وتحياتي لكم.